السلام عليكم، هما الاخوان la mâche قدم لنا الاخ ياسين، خدموا في ال fer forgé. هنا هما الطرف الاخرين. هذه هي الخدمة ديال la mâche. وان شاء الله عاد غادي نخدموا على المواس. ها هي اللي خصو شي قتاله، ها هو السياسي. كاين شي واحد ديال البيع هذا ال matériel اللي بغى يتقرص. المهم قال لكم ياسين مرحبا بكم. ها هو السياسين، ها هو السياسين قال لكم مرحبا بكم. اللي خاصها شي مقدة عاوتاني كذلك مرحبا بكم. المهم انا نخلي لكم نمره التليفون اللي خصها شي حاجة في ال fer forgé، شي حاجة ديال الطوابل، شي لعيبة ديال الزواقات وداك الشيء مرحبا به. ها انتم اللي خصو شي serre-joint، المهم كلشي كاين موجود. اللي خصو شي طوابل ها هما، خصو شي فاسات، خصو شي بيرانات ديال الهند، ها هما لعيبات بحال هادو تا هما، هادو كذلك ديال الخياطن. شي طويبله هي عاوتاني كذلك طايبه مزيان. ها انتم هاكم المحل ديال ياسين، راه النميره راه هي، ها النميره الاخرى. هاد الدري معقول، اثمنه في المتناول.